السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في درس جديد من دروس تعليم الكروشيه من وي. في درسنا النهاردة إن شاء الله هشرح معاكم طريقة عمل مفرش سفرة مستطيل سهل وبسيط جدا للمبتدئات، وشكله كمان في قمة الجمال والروعة. هستخدم معاكم خيوط النول الفرنساوي أو المكرمية، وانتوا عارفين ان انا بس بطبق بيها، لكن انتوا لو حابين تستخدموا خيوط للمفارش، لو انتوا بتستخدموها كمشروعات وبتبيعوها او حتى للبيت عندكم، استخدموا الخيوط القطنية، بتكون ممتازة جدا في مفارش السفرة او الانتريه او الصالون. ممكن نستخدم خيوط مصر البيضاء، خيوط الحلوان، القادسية، أليس كوتون جولد كويس جدا في المفروشات. بلاش أليس ديفا، لأن أليس ديفا بيكون طري شوية ومش هيكون ثابت معاكي على المفرش. فكرتنا النهاردة هعمل معاكم مفرش سفرة اللي هو بيكون مستطيل في وسط السفرة، مش طبعا الكبير خالص، لا هو بيكون مستطيل في وسط السفرة. ولو حابة تطبقي بنفس الغرزة ممكن تزودي، طبعا تضاعفي عدد الغرز بتاعتك وتعملي المفرش أكبر وتعمليه مفرش سفرة كامل. عملت انا لوحدي الوحده المربعه الصغيره دي زي ما احنا شايفينها، بغرض ان انا حابه اقول لكم ان احنا لما ننفذ مفرش السفره المستطيل اللي هنعمله مع بعض النهارده ان شاء الله، ممكن نعمل منه كمان وحدات صغيره زي دي، بحيث انك تحطي المفرش المستطيل في وسط السفره وتعملي قدام كل كرسي المفرش المربع دوت، بحيث ان هو يكون طبعا بديل للفوطه اللي بتحطيها تحت الاطباق او بتقدميها تحت الاطباق بتاعتك. يعني بتعملي مثلا لو السفره بتاعتك 6 كراسي، هتعملي المفرش الطويل اللي هنعمله مع بعض النهاردة، وكمان تعملي 6 من المفرش المربع دوت، وتترصصيهم طبعا وتفرشيهم حول المفرش الكبير. وممكن لو هتطبقيه كمفرش صالون او انتريه، تعملي المفرش الكبير على ترابيزة الصالون، وتعملي المفارش الصغيرة دي على التقطيع او الترابيزات الصغيرة اللي بتكون جنب الصالون. المفرش بتاعي انا استخدمت طبعا زي ما اتفقنا خيط النول الفرنساوي، وهستخدم معاه ابره رقم 3 ملم، والمقص بتاعنا طبعا لا غنى عنه. عدد السلاسل اللي بدأت بيها المفرش الصغير دوت كانت 61 سلسلة. اما المفرش الكبير اللي هنشتغله مع بعض النهاردة هو 99 سلسلة. وهقول لكم انا زودت ازاي، وهنزود طبعا او ننقص على اي اساس. المفرش بتاعي هي نفس الطريقة اللي هطبقها في المفرش الكبير، نفس الطريقة اللي انا طبقت بيها في المفرش الصغير. اول حاجة طبعا بنعملها، احنا بنعمل مجموعة من السلاسل، وانا عملت 99 سلسلة عشان ما اطولش عليكم، لكن طبعا اللي لسه في البداية وما بيعرفش يعمل سلاسل، بجيب الخيط بتاعي وبسيب طبعا جزء منه في البداية، بلف حلقة على الهواء بالشكل دوت، بدخل في الحلقة ألف الخيط على الإبرة وأخرج من الحلقة وأشد الخيط بتاعي وبعمل عقدة البداية وببدأ أعمل السلاسل. إن أنا بيكون معي حلقة على الإبرة وبلف الخيط على الإبرة واخرج من الحلقة، عملت سلسلة تاني، نلف الخيط على الإبرة ونخرج من الحلقة يبقى سلسلة، نلف الخيط على الإبرة ونخرج من الحلقة يبقى سلسلة. بالشكل دوت أنا عملت 99 سلسلة. وهبدأ اشتغل. اول حاجة بنعملها في المفرش بتاعنا، طبعا الاطار الاخير دوت ده بغرزة البيكو وغرزة المروحة، ملناش دعوة بيه لان ده طبعا في نهاية المفرش هنشرحه. احنا دلوقتي كل اللي محتاجينه ان احنا نشتغل 4 سطور بغرزة العمود بلفة، اللي هي بتدينا الاطار الاول للمفرش بتاعنا. ولما نبدأ طبعا بعد ال4 سطور هشرح لكم احنا ازاي عملنا الجنب ده والجنب دوت والفراغ اللي في النص. طيب، هنبدأ ازاي نشتغل 99 عمود بلفة على 99 سلسلة. انا طبعا بعد ما عملت 99 سلسلة، ودي اخر سلسلة انا اشتغلتها اهي زي ما احنا شايفينها، هطلع منها واعمل 3 سلسلة ارتفاع غرزة العمود بلفة، 1 2 3. طيب انا هروح دلوقتي اشتغل، هلف الخيط على الابرة واروح اشتغل بغرزة العمود بلفة على ال 99 غرزة عمود بلفة. طب هشتغل على ال 99 كلهم؟ طب ما انا اشتغلت منهم واحدة، يعتبر ال3 سلاسل اللي انا ارتفعتهم دول هعتبرهم اول عمود بلفة موجود معايا، وانا ارتفعته من السلسلة رقم 4 دي، يعني انا هسيب 1 2 3 مش هشتغل فيهم، ورقم 4 كمان انا يعتبر طالعة منها فمش هشتغل فيها كمان، يعني بسيب 4 سلاسل. وهروح للسلسلة، نعد 1 2 3 4، السلسلة رقم 5، وهشغل أول عمود بلفة معايا هنا اهو، ويعتبر تاني عمود بلفة موجود من ال99. وبفضل بعد كده استمر على كل سلسلة غرزة عمود بلفة، ونعمل مراجعة سريعة على غرزة العمود بلفة. ان انا بيكون معايا حلقة على الإبرة، بلف الخيط على الإبرة وبدخل في الفراغ اللي هشتغل فيه في حرف الفي. بيكون معايا طبعا الفرونت لوب والباك لوب.
الضلع الامامي والضلع الخلفي اللي هما بيكونوا لي حرف الفي. الف الخيط واخرج، اشد الخيط شويه كده لفوق. بعد كده معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، 1 2، الف الخيط واخرج من الحلقتين الموجودين معايا على الابره، وبالشكل دوت عملت غرزه العمود بلفه. بكمل 99 غرزه عمود بلفه فوق 99 سلسله. وزي ما احنا شايفين طبعا اول عمود اشتغلناه كانوا عباره عن 3 سلاسل، واشتغلت على طول في الفراغ رقم 5 لان رقم 4 انا طلعت منه. وبكمل بقى بقية السلاسل بتاعتي عليها عمود بلفة فوق كل سلسلة. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني بالشكل دوت، اشتغلت 99 عمود بلفة على 99 سلسلة. عايزة ارتفع تاني عشان اعمل تاني سطر او تاني راوند من العمود بلفة. وبنكمل زي ما اتفقنا، احنا في البداية بنشتغل 4 سطور بغرزة العمود بلفة، يعني فاضل لي كمان 3 سطور بغرزة العمود بلفة. هرتفع من نفس المكان اللي انا واقفة فيه 3 سلسلة ارتفاع غرزة العمود بلفة، 1 2 3. الف الشغل بتاعي الناحية التانية علشان اشتغل على الوش التاني. هلف الخيط على الابرة طبعا واشتغل بغرزة العمود بلفة. احنا طلعنا 3 سلسلة، هعتبرهم اول عمود بلفة موجود معايا في ال99. الفراغ اللي احنا طلعنا منه دوت اول فراغ مش هشتغل فيه، دوت مش هشتغل فيه لان احنا طبعا طالعين منه 3 سلاسل. هدخل مباشرة في تاني فراغ واكمل 99 غرزة عمود بلفة فوق باقي الاعمدة اللي قصادي على طول بالشكل دوت، عمود بلفة فوق كل عمود بلفة لغاية ما اكمل 99 غرزة عمود بلفة. في نهاية الراوند لما نيجي نشتغل هتبصوا تلاقوا ان طبعا العمود بلفة دوت هو جايب ميل في الاخر ومش باين. تاخدوا بالكم وطبعا تحسبوه وتشتغلوا فوقيه. احنا بنشتغل طبعا في فوقيه على طول بالشكل دوت عشان ما نتلخبطش. احنا لو جينا الفراغ الاخير دوت بتاع 98، اما 99 فبيكون جايب كيرف مايل كده شوية، فعشان كده ما تنسوش يا جماعة علشان ما يبوظلناش العدد بتاعنا والحساب بتاعنا. هكمل بقية ال99 غرزة عمود بلفة، وكمان هكمل 2 راوند بنفس الطريقة ان انا لما بوصل لنهاية الراوند برتفع 3 سلاسل وبلف الشغل بتاعي الناحية التانية وببدأ اكمل على باقي الاعمدة. هرتفع السطر، اخلص السطر دوت وارتفع كمان سطرين اخلصهم بغرزة العمود بلفة وهرجع لكم. رجعت لكم تاني بالشكل ده بعد ما اشتغلت 4 سطور بغرزة العمود بلفة زي ما احنا شايفين، اللي زي ما اتفقنا هما الاطار الاول من المفرش بتاعنا. هنبدأ بعد كده نرتفع ونعمل الاطار ده. طبعا اللي في الجنب بيكون نتيجة طبعا ارتفاع السطور بتاعتنا، ان احنا في بداية السطر وفي نهاية السطر بعمل في بداية السطر 11 عمود بلفة، وبكمل بعد كده الغرز بتاعتي وارجع في نهاية السطر كمان اشتغل 11 عمود بلفة. وفي كل سطر طبعا بطلعه بيكون اول 11 عمود بلفة واخره 11 عمود بلفة. ده بينتج منه طبعا الخط اللي احنا شايفينه ده. طيب دلوقتي الراوند اللي احنا هنبدأ نشتغله هنعمل فيه الاطار المفرغ اللي هي بتكون مربعات زي ما احنا شايفين، ودي بتكون زي ما احنا شايفينها داخل المربع او المستطيل بتاعي كله، داخل المفرش بتاعي كله. طيب نعملها ازاي؟ هنبدأ نشتغل زي ما اتفقنا 11 عمود بلفة في بداية الراوند بتاعي. انا من نفس المكان اللي انا واقفة فيه هرتفع 3 سلسلة، 1 2 3، وهلف الشغل بتاعي بالشكل دوت وهبدأ اشتغل على الاعمدة. احنا طبعا عايزين 11 عمود بلفة في بداية الشغل ده. اول 3 سلاسل هنعتبرهم اول عمود بلفة موجود معايا من ال11، يعني بقيلي كمان 10. هدخل زي ما اتفقنا بسيب اول فراغ ما بشتغلش فيه لان احنا طلعنا منه 3 سلاسل. هدخل في تاني فراغ واشتغل 1 2 3 عمود بلفة، 4 5 6 7 8 9 10. 10 بالإضافة طبعا للسلاسل الثلاثة الأولى يبقى معايا 11 عمود بلفة في بداية الراوند. نعد تاني عشان نأكد: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. كده معانا 11 في بداية الراوند بتاعنا. بعد كده بعد ال11 عمود بلفة هنعمل ايه؟ هشتغل 2 سلسلة، 1 2 سلسلة، وهسيب فراغ من تحت
2 فراغ من تحت، يبقى هسيب فراغين من تحت اللي هم مسافة السلسلتين اللي احنا اشتغلناهم فوق، وهروح في تالت فراغ اشتغل عمود بلف. تاني هكرر، بداية الراوند بتاعي اشتغلت 11 عمود بلفة، منهم الثلاث سلاسل الارتفاع، وبعد كده اشتغلت سلسلتين، سبت تحتيهم 2 فراغ ما اشتغلتش فيهم، في تالت فراغ دخلت عملت عمود بلف. هكرر تاني 2 سلسلة، وهسيب 1 2 فراغ من تحت مش هشتغل فيهم، وفي تالت فراغ هدخل واعمل عمود بلف. تاني 2 سلسلة، 1 2، نسيب فراغ 2 من تحت، ندخل في تالت فراغ نشتغل عمود بلف، وبكرر سلسلتين، نسيب 2 فراغ من تحت، وفي تالت فراغ بدخل واعمل عمود بلفة لغاية ما اوصل لفين، لغاية ما اوصل لان انا طبعا اشتغل اخر سلسلتين عندي، ان انا بشتغل عمود بلفة وبعد كده سلسلتين، بسيب السلسلتين وبشتغل ال11 عمود بلفة الاخرانيين بتوعي. يعني انا بفضل اشتغل لغاية، طبعا احط ماركر معايا عشان ما اتلخبطش، هنعد 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11، بفضل اشتغل سلسلتين عمود بلفة سلسلتين عمود بلفة، وطبعا ما تنسوش ان احنا بنفوت كمان 2 فراغ من تحت وبنشتغل في التالت. بشتغل بالطريقة دي لغاية ما بوصل للمكان دوت، هكمل لغاية ما اوصل للمكان اللي هو قبل 11 عمود بلفة، يعني انا 11 عمود بلفة هم، هشتغل لغاية ما اوصل للمكان اللي قبليهم، وبعد كده هرجع لكم. رجعت لكم تاني بالشكل ده زي ما احنا شايفين، خلصت الراوند بتاعي، وقفت في المكان اللي اتفقنا عليه اللي هو قبل 11 عمود بلفة، الفراغ اللي قبل 11 عمود بلفة. كده ادي عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. طيب انا بعد ما اشتغلت العمود بلفة دوت، اشتغلت سلسلتين، هفوت من تحت 1 2، وده تالت فراغ هشتغل فيه اول عمود بلفة، ولو ناخد بالنا ان ده اول عمود بلفة فيه 11 الاخرانيين، ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. يبقى احنا كده هنكمل ال11 بتوعنا، 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. بالشكل دوت عملنا اول راوند، وكمان حطينا الاطار الاولاني من الفراغات. طيب الراوند اللي بعده هنشتغله ازاي؟ هنرتفع 3 سلسلة، 1 2 3، ونلف الشغل بتاعنا الناحية التانية. وكالعادة احنا طبعا ارتفعنا 3 سلسلة، هنعتبرهم اول عمود بلفة في المجموعة اللي هي ال11 دي، يبقى فاضل لنا كمان 10 عمود بلفة. اول فراغ ما بشتغلش فيه، بدخل في تاني فراغ كده 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. بعد كده تلقائي يا جماعة هتلاقوا ال11 بتوعنا موجودين ومتحددين طبيعي. طيب بعد ال11 يعني دايما هيكون ثابت عندك في بداية السطر وفي نهاية السطر، انت بتشتغلي في بداية السطر 11 عمود بلفة، بعديه بردك من الثوابت اللي عندنا 2 سلسلة، وتروحي تكملي بقى الغرزة بتاعتك. وفي نهاية السطر بردك هتلاقي عندك بعد العمود بلفة دوت هتلاقي 2 سلسلة، ونكمل 11 عمود بلفة. يعني في بداية السطر 11 عمود بلفة 2 سلسلة، وفي نهاية السطر 11 عمود بلفة و2 سلسلة طبعا قبل منهم. طيب احنا كده عملنا 11 عمود بلفة في بداية الراوند. هعمل سلسلتين، 1 2، واروح اشتغل عمود بلفة، طبعا هفوت من تحت السلسلتين دول كمان، وهشتغل عمود بلفة فوق العمود بلفة الموجود قصادي. يبقى انا كده عملت ايه؟ زي ما احنا شايفين عملت اهي، بدأنا نطلع بالشكل دوت الزاوية دي اهي، وبنرتفع بقى زي ما اتفقنا ان احنا في كل سطر بنرتفعه بنعمل 11 عمود بلفة سلسلتين، ونكمل بقى الشغل اللي جوه. انا مش بتكلم في الشغل اللي جوه دلوقتي، انا بس عايزة اأكد عليكم الفكرة ان احنا دايما في بداية السطر 11 عمود بلفة 2 سلسلة،
علشان تعملي الفراغ دوت وتطلعي بيه بقى على طول المفرش بتاعك. بعد كده بعد ما ارتفعت 11 عمود بلفة واشتغلت 2 سلسلة ودخلت عملت عمود بلفة في تالت فراغ من تحت، هشتغل كمان ايه، هشتغل 2 عمود بلفة على الاتنين سلسلة، وعمود بلفة على عمود بلفة، واتنين عمود بلفة على الاتنين سلسلة، وعمود بلفة على عمود بلفة، بحيث ان انا اكون 7 عمود بلفة فوق الفراغات الموجودة عندي تحت. طيب انا دلوقتي بعد ما اشتغلت 2 سلسلة ودخلت عملت عمود بلفة في تالت فراغ تحت، هدخل فوق الاتنين سلسلة دول هشتغل 2 عمود بلفة علشان نكمل ال7 زي ما اتفقنا كده. ادي ده رقم 2 اهو، وفي تاني سلسلة هنشتغل كمان عمود بلفة يبقى رقم 3. هيقابلني العمود هشتغل فوقيه عمود كمان يبقى رقم 4. قابلتني سلسلتين هشتغل فوقيهم 2 عمود بلفة، اول سلسلة اهي كده 5 عمود بلفة في المجموعة دي، والسلسلة اللي بعدها 6 عمود بلفة، والعمود اللي بعدهم هدخل وهعمل عمود يبقى 7 عمود بلفة. يبقى بعد ما ارتفعت وعملت 11 عمود بلفة سلسلتين، دخلت بعد السلسلتين عملت 7 عمود بلفة فوق 7 فراغات من تحت زي ما احنا شايفين. بعد ال7 عمود بلفة هرتفع 3 سلسلة، 1 2 3، هفوت من تحت سلسلة 2 في تالت فراغ هدخل فوق العمود دوت، وهو يعتبر تالت فراغ بالنسبة لي، هعمل غرزة منزلقة. هرجع تاني ارتفع 3 سلسلة، 1 2 3، هسيب من تحت 1 2، وفي تالت فراغ هدخل وهعمل عمود بلفة، وهيكون اول عمود بلفة موجود معايا في المجموعة التانية اللي هي 7 عمود بلفة. يعني انا بفضل اعمل 7 عمود بلفة، 3 سلاسل منزلقة، 3 سلاسل، 7 عمود بلفة، هكذا بكمل بقى المجموعة بتاعتي كلها، بتكون اللي هي الأعمدة بتكون 7 دايما، 7 7 7 زي ما اتفقنا. 7 عمود بلفة، 3 سلاسل، 6 فراغين من تحت، عمود غرزة منزلقة في العمود اللي تحت دوت، ارتفعت تاني 3 سلاسل عشان اروح اعمل 7 عمود بلفة بعد ما عديت من تحت كمان فراغين. لو ناخد بالنا احنا بنسيب دايما فراغين من تحت. تاني نكمل. بعد ال3 سلاسل ارتفعت تاني وعملت عمود بلفة، سبت فراغين من تحت واشتغلت في تالت فراغ عمود بلفة. هكمل بعد منه بقى بقية ال7 كده، 2 على اول سلسلة اهي، والسلسلة اللي بعدها 3، والعمود اللي بعده 4، ناخد فراغين كمان 5، والفراغ اللي بعده 6، والفراغ اللي بعده هنلاقيه فوق العمود هنشتغله عمود يبقى 7. يبقى احنا كده كونا 7 عمود بلفة فوق 7 فراغات من تحت. بعد ال7 العمود بلفة بنعمل ايه؟ 3 سلسلة، 1 2 3، هفوت 2 فراغ من تحت واروح في رقم 3 وهعمل غرزة منزلقة. بدخل وبسحب الخيط وبسحبه كمان من الحلقة اللي معايا على الإبرة. بعد كده ارجع تاني ارتفع 3 سلسلة، 1 2 3، هفوت من تحت 2 فراغ، وفي تالت فراغ هدخل وهعمل عمود بلفة. وده اول عمود عندي من ال7 اللي بنعملهم في المجموعة دي. زي ما احنا شايفين بيبدأ يتكون معانا الشكل دوت اهو. دي طبعا ال7 عمود بلفة، وبعديهم السلاسل ال3 والتلاتة التانيين بيكونوا لي حاجة كده زي حرف، زي رقم ال7 زي ما احنا شايفين كأنهم رقم 7. وارجع تاني 7 عمود بلفة، وارجع تاني سلاسل من هنا ومنزلقة وسلاسل من هنا 3، وارجع 7 لغاية ما بوصل للمكان اللي هو اللي بشتغل فيه عمود بلفة. وطبعا بيبقى بعد منه السلسلتين وال11 عمود بلفة. انا هفضل اشتغل 7 عمود بلفة، وبعد كده نعمل 3 سلاسل وننزل نعمل منزلقة، وارجع تاني 3 سلاسل، وارجع تاني اعمل 7 عمود بلفة زي ما اتفقنا ان انا هو في المكان ده. هاخد ده كده اول عمود من ال7، هشتغل كمان 6 على ال6 فراغات اللي تحت عمود بلفة. وبعد ما اخلص ال7 عمود بلفة هرتفع 3 سلسلة، هفوت 2 فراغ من تحت وهدخل في التالت اعمل منزلقة. هرجع تاني ارتفع 3 سلسلة، هفوت 2 من تحت واعمل ال7 عمود بلفة بتوعي على 7 فراغات موجودين قصادي. هكمل لغاية ما اوصل للمكان دوت اللي هو العمود دوت قبل السلسلتين طبعا، وهرجع لكم. وبكده اكون وصلت للنهاية. زي ما اتفقنا انا خلاص اشتغلت زي ما احنا شايفين المكان اللي بشتغل فيه
ختمت يعني بعد ما خلصت ال7 عمود بلفة، عملت 3 سلاسل، فوت فراغين من تحت ونزلت، عملت منزلقة في فراغ رقم 3، ارتفعت تاني 3 سلاسل، فوت فراغين من تحت، وفي رقم 3 عملت عمود بلفة. وهو العمود بلفة زي ما اتفقنا الا قبل السلسلتين. بعد كده هعمل سلسلتين واروح اشتغل ال11 عمود بلفة بتوعنا بشكل طبيعي جدا زي ما احنا شايفين اهو. بكمل طبعا 11 عمود بلفة وارتفع 3 سلاسل كمان، واكمل بعديهم 11 عمود بلفة اللي فوق، وبعد كده هعمل سلسلتين واشتغل عمود بلفة، وهرجع لكم نكمل مع بعض راوند جديد. رجعت لكم تاني وبالشكل دوت خلاص خلصت ال 11 عمود بلفة في الراوند اللي فات، وارتفعت كمان 3 سلاسل وكملت 11 عمود بلفة في الراوند الجديد. بعد ال 11 عمود بلفة زي ما اتفقنا ثابت عندنا بنعمل 2 سلسلة، 1 2، وطبعا بفوت السلسلتين اللي تحت واروح للعمود اعمل فوقيه عمود بلفة اهو زي ما احنا شايفين. خلاص بقى بنبدأ بتزيد معانا الارتفاع، مع كل ارتفاع بتزيد معانا طبعا الخط دوت زي ما احنا شايفين، لانه طبعا ثابت معانا 11 عمود بلفة سلسلتين ونشتغل الحشو بتاعنا. مش غرزة حشو طبعا، اللي هو حشو المفرش من جوه. دلوقتي انا في المكان ده المفروض ان انا طبعا هنا لو لفينا طبعا المفرش الناحية التانية، اجيبه لكم هنا كده، انا هنا اهو بنفس طبعا العدلة. احنا فين دلوقتي؟ احنا فوق السلاسل، يعني فوق الشكل اللي هو عامل لنا شكل ال7. طب هعمل ايه فوق السلاسل؟ انا طبعا عملت العمود بلفة ده فوق الشكل دوت اللي هو عامل لي حرف الفي او ال7، هنعمل 5 سلسلة. من المكان اللي انا واقفه فيه بعد ما عملت سلسلتين عمود بلفة هروح اعمل 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، وبعد كده هروح مباشرة على ال7 عمود بلفة اشتغل فوقيهم 7 عمود بلفة. ده اول عمود اهو، ادي 1 2 3 4 5 6 7. بدأ الشكل بتاعنا يبان اكتر زي ما احنا شايفين اهو. تاني هنوصل للمكان اللي هو فوق حرف الفي زي ما احنا شايفين اهو، اللي بعديه طبعا ال7 عمود بلفة. فوق المكان ده دايما بعمل 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، واروح مباشرة على ال7 عمود بلفة اشتغل فوقيهم 7 عمود بلفة. ده اول عمود عندي اهو، بدخل في حرف الفي كده، 1 2 3 4 5 6 7، وهكذا. فوق المكان ده بشتغل 5 سلسلة، وبعد كده فوق ال7 عمود بلفة بشتغل 7 عمود بلفة تاني، 5 سلسلة 7 عمود بلفة، 5 سلسلة 7 عمود بلفة، 5 سلسلة 7 عمود بلفة. ولما بوصل طبعا للمكان دوت زي ما احنا عارفين بعد ما بخلص اخر عمود بلفة هنا اهو بشتغل سلسلتين واروح اشتغل 11 عمود بلفة. برتفع تاني للسطر اللي بعده 3 سلاسل واكمل بعد منهم 10 عمود بلفة عشان نكمل طبعا ال11. وبعد كده هرجع لكم اول ما هخلص ال11 عمود بلفة اللي في الراوند الجديد، يعني انا هكمل الراوند ده بنفس الطريقة اللي اتفقنا عليها، وهكمل كمان 11 عمود بلفة وال11 عمود بلفة اللي في الراوند الجديد وهرجع لكم. رجعت لكم تاني بعد طبعا ما خلصت الراوند بتاعي اللي تحت، وارتفعت كمان وعملت 11 عمود بلفة. بعد ال11 عمود بلفة زي ما اتفقنا ثابت معانا برضك 2 سلسلة، وهروح اعمل عمود بلفة، هنفوت 2 سلسلة من تحت ونعمل عمود بلفة. دلوقتي انا قصادي المجموعة اللي هي طبعا ايه فيها ال7 عمود بلفة، اشتغلت فوقيهم 1، يعني انا خدت من ال7 1. بعد ما اشتغلت عمود بلفة
هشتغل 3 سلسلة، 1 2 3، هفوت من تحت 2 فراغ، وفي تالت فراغ هدخل هعمل غرزة منزلقة، هرتفع تاني 3 سلسلة، 1 2 3، هفوت من تحت 1 2، وفي تالت فراغ هدخل واعمل عمود بلفة، وفوق ال5 سلسلة هعمل 5 عمود بلفة كده. 1 2 3 4 5. دي 5 سلسلة اهي. يبقى كده معايا كام عمود بلفة؟ 1 2 3 4 5 6، فاضل لنا واحد من ال7 هروح اعمله على اول عمود بلفة موجود عندي في المجموعة اللي هي 7 من تحت. يبقى كده كونت مجموعة جديدة من 7 عمود بلفة. زي ما احنا شايفين بدأت الراوند بتاعي ب11 عمود بلفة، وبعد كده سلسلتين، ورحت بعد السلسلتين عملت عمود بلفة فوق اول عمود بلفة من ال7 لتحت، رجعت 3 سلسلة، فوتت 2 فراغ من تحت، في تالت فراغ عملت منزلقة، رجعت ارتفعت تاني 3 سلسلة، فوتت فراغين من تحت وعملت عمود بلفة فوق اخر عمود بلفة عندي تحت. بعد كده فوق ال5 عملت 5 عمود بلفة، ال5 سلسلة عملت فوقيهم 5 عمود بلفة، ورجعت عملت فوق اول عمود من المجموعة ال7 اللي تحت عمود بلفة علشان اكمل ال7 بتوعي اللي فوق. طيب احنا اشتغلنا زي ما اتفقنا عمود بلفة فوق اول عمود بلفة من المجموعة اللي تحت اللي هي 7. بعد كده دايما فوق ال7 عمود بلفة هنعمل بقى السلاسل اللي هي حرف الفي بتاعنا، 3 سلسلة، 2 3، هفوت 2 فراغ من تحت، وفي التالت هعمل غرزة منزلقة، تاني هرتفع 3 سلسلة، 1 2 3، واروح اعمل هفوت 2 فراغ من تحت، وفي تالت فراغ هعمل عمود بلفة، وده اول عمود عندي في ال7. هكمل تاني على ال5 سلسلة 5 عمود بلفة يبقوا 6، وعلى اول عمود هعمل عمود يبقوا ال7 بتوعي. يبقى احنا كده معانا 1 عمود بلفة، ودي اول سلسلة من ال5، 2 عمود بلفة، ودي تاني سلسلة، يبقى 3 عمود بلفة، تالت سلسلة، 4 عمود بلفة، رابع سلسلة، 5 عمود بلفة، خامس سلسلة، 6 عمود بلفة. طبعا السابع هنكمله فين؟ هنكمله فوق اول عمود بلفة من المجموعة ال7 اللي تحت. يبقى كده 7 عمود بلفة، وارجع تاني اكرر 3 سلسلة، هروح لتالت فراغ، 1 2 3، هقفل بغرزة منزلقة، هرجع تاني ارتفع 3 سلسلة، واروح اعمل نفوت فراغ 2، وفي التالت اعمل عمود بلفة، وهكذا الراوند بتاعي كله بكمله بنفس الطريقة دي لحد ما اوصل لفين؟ لحد طبعا ما اوصل انا عندي اخر فراغ اهو، اخر مكان هشتغله هيكون ال7 عمود بلفة بتوعي. بعد منهم بعد ما اشتغل عمود بلفة هنا اخر عمود بلفة في ال7، هيقابلني السلسلتين وال11 عمود بلفة. هكمل انا لغاية ما اوصل للسلسلتين، واكمل كمان ال11 عمود بلفة بنفس الطريقة، وارتفع كمان واعمل 11 عمود بلفة وبعد منه سلسلتين، وهرجع لكم نكمل مع بعض الراوند اللي بعد. رجعت لكم تاني وبالشكل ده خلاص انا خلصت الراوند بتاعي وكمان عملت السلسلتين. هبدأ ارتفع زي ما اتفقنا 3 سلاسل، 1 2 3، ونلف الشغل بتاعنا ونعمل 11 عمود بلفة، واحنا طبعا عملنا منهم ال3 سلاسل يعني اول واحد هنعمل كمان 10، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. وبكده نكون كملنا ال11 بتوعنا. وزي ما اتفقنا بعد ال11 هنعمل سلسلتين
ونروح نعمل عمود بلفة فوق اول عمود بلفة موجود عندنا. طبعا بنفوت من تحت كمان سلسلتين ونعمل عمود بلفة. دلوقتي انا عملت عمود بلفة في المكان دوت، وهو اول عمود بلفة موجود عندي في المجموعة السبعة اللي تحت. هكمل على السبعة طبعا 7 عمود بلفة كده. ده رقم 2 3 4 5 6 7. طيب المكان اللي انا فيه فين؟ فوق حرف ال V او فوق رقم السبعة او فوق طبعا السلاسل اللي احنا بنعملها بالشكل دوت. اتفقنا دايما في المكان ده نعمل 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. وهروح مباشرة لأول عمود بلفة فوق أول عمود بلفة في المجموعة اللي تحت السبعة. هعمل عمود بلفة بالشكل ده وأكمل بقية ال7 عمود بلفة بتوعي. 2 3 4 5 6 7. وكده انا فوق حرف ال V. اتفقنا فوق حرف ال V دايما نعمل 5 سلسلة. بكمل زي ما احنا شايفين. خلاص بدأ غرزتنا تبان او شكل المفرش بتاعنا يبان نفس الشكل دوت. هو احنا طبعا زي ما احنا شايفين بيكون في سطرين بنعمل فيهم 7 عمود بلفة وفوق منهم 7 عمود بلفة، وبعد كده برجع اعمل ال5 سلاسل واكون الطبقة الجديدة او يعني كل رسمة عندي في سطرين. ارجع في السطرين اللي بعدهم بكون شكل جديد. فوق الفراغ بيكون 7 عمود بلفة وفوق ال7 عمود بلفة بيكون فراغ، وهكذا الشكل بتاعنا بيتكون بالطريقة دي. بشتغل طبعا برتفع بقى الارتفاع اللي انا حباه، نوصل لاي طول انت حباه زي ما انت عايزة. وفي نهاية المفرش طبعا انا هكمل الارتفاع بتاعي لغاية ما اوصل للطول اللي انا حباه من المفرش. وبعد كده هرجع معاكم تاني لما اوصل للمرحلة دي، اللي هو طبعا ازاي نعمل الاطار الفارغ دوت اللي هي المربعات الفارغة دي من جوه. وبعد كده نرتفع ونعمل 4 سطور تاني بغرزة العمود بلفة، ونرجع نعمل الاطار الاخير اللي هي الديكور الاخير من غرزة المروحة وغرزة البيكو مع بعض. هكمل المفرش بتاعي وبعد كده هرجع لكم ونشوف هنكمل ايه مع بعض. رجعت لكم تاني وبالشكل ده انا ارتفعت طول المفرش طبعا اللي انا حباه. انا مش هحدد لكم عدد سطور معين ترتفعوا بيها طول المفرش، انتوا زي ما انتوا حابين بقى. شايفين طول المفرش المناسب للترابيزه بتاعتكم، سواء ترابيزه سفره سواء ترابيزه صالون او انتريه، زي ما انتوا حابين الطول هتعملوا. وزي ما اتفقنا قبل كده احنا بنزود عرض المفرش زي ما احنا حابين. يعني المفرش الصغير اللي انا كنت عاملاه لوحدي اللي هو ده، انا عملته ب61 سلسلة. بدايته معايا كانت 61 سلسلة. لما حبيت ازود واعمل المفرش الكبير اللي انا عملته دوت، انا زودت ايه العدد اللي بيكون في الداخل. يعني ايه زودت العدد اللي بيكون في الداخل؟ يعني طبعا شلت من العدد اللي موجود عندي اللي هو 99 سلسلة، شلت منهم ال 22 سلسلة اللي هم 11 هنا و11 هنا، وشلت منهم كمان 4 سلاسل اللي هم سلسلتين دول والسلسلتين دول. كل العدد اللي انا حطيته او ضعفته يعني عملته مرتين هو العدد الداخلي اللي بشتغل عليه بداية الشغل بتاعي دوت، اللي هو بيكون بداية من هنا. ده طبعا بالنسبة كده الوش عشان انا بس اللي تحت ده يبقى الظهر بالنسبة لي، اللي هو بيكون بداية من العدد ده اللي هي مجموعة ال7 أعمدة. بعد طبعا عدد السلاسل اللي انا بشتغل عليها الحشو الداخلي دوت، وهو ده اللي انا بضاعف المفرش على اساسه. والغرزة دي زي ما انتم شايفين غرزة قد ايه جميلة. احنا ممكن نعمل منها مفرش سرير، ممكن نعمل منها مفرش سفرة كامل كبير. نضاعف العدد دوت بقى اكتر من مرة، 5 أو 6 مرات هيدينا مفرش سفرة كبير. ممكن نعمل منه كيس مخدة للصالون، ممكن نعمل منه ستارة. لو ستارة كمان لو تلاحظوا هتبقى شكلها حلو جدا وجميلة. يعني ممكن نطبق من العمل اكتر من عمل. طيب في المرحلة دي بعد طبعا ما انا خلصت بقى الشغل بتاعي وختمت السطر الاخير اللي هو طبعا المكان اللي هختم فيه، بعد ما بخلص السطرين اللي بيكونوا فيهم 7 أعمدة، وبقفل كمان المكان اللي هو بيكون فوق حرف الفي او ال7 دي زي ما اتفقنا.
ارتفعت السطر اللي احنا فيه دوت وعملت ال11 عمود بلفة الاولانيين. في المرحلة دي انا عايزة اعمل ايه؟ عايزة اعمل المكان دوت اللي هو بيكملي بقى الاطار اللي هو بيقفل المستطيل بتاعي. طيب هنعمله ازاي؟ هرتفع سلسلتين بعد ال11 عمود بلفة، وهسيب سلسلتين من تحت، وهروح اقفل فوق العمود دوت بعمود بلفة زي، وهتني السطر كله اشتغل سلسلتين، 1 2 سلسلة، هعد من تحت 1 2، وفي رقم 3 هدخل وهعمل عمود بلفة تاني، 2 سلسلة، 1 2، اعد من تحت 1 2، وفي رقم 3 هدخل وهعمل عمود بلفة، وهكذا 2 سلسلة، 1 2، نعد 2 فراغ من تحت ونسيبهم، 1 2، وفي رقم 3 بدخل وبعمل غرزة عمود بلفة. الراوند بتاعي كله بيكون سلسلتين، نفوت من تحت زيهم سلسلتين، وبدخل في الفراغ الثالث وبعمل عمود بلفة، وهكذا بكمل الراوند بتاعي كله سلسلتين، وفوت 2 من تحت، وفي تالت فراغ ادخل واعمل عمود بلفة لغاية فين؟ لغاية ما بوصل للمكان ده. يعني انا هنا لما بوصل هنا بعمل عمود بلفة في العمود دوت، وبعد كده سلسلتين، وبروح اعمل بقى ال11 عمود بلفة بتوعي. هكمل لغاية ما اوصل للمكان ده وهرجع. رجعت لكم تاني، وبالشكل ده زي ما احنا شايفين انا خلاص خلصت الاطار بتاعي كله، وهيقفل زي ما احنا شفنا على الجنب دوت. انا خلصت كمان بعد ما وصلت للعمود دوت سلسلتين، وهروح اشتغل فوق اول عمود من ال11، وهعمل ال11 عمود بلفة بتوعي. بالشكل ده احنا خلاص قفلنا الاطار اللي هي مربعات الفراغات دي. ده رقم 2 3 4 5 6 7 8 9 عفوا 10 11. بعد ما خلصت كده الراوند دوت اللي انا ختمت بيه طبعا الاطار المربعات ده، هرتفع 3 سلسلة، 1 2 3، وهلف طبعا الشغل بتاعي للناحية التانية، وهشتغل 4 سطور بغرزة العمود بلفة على كل السلاسل والغرز اللي هتقابلني. يعني هشتغل ال11 عمود بلفة، وهشتغل فوق السلاسل بردك عمود بلفة، وفوق العمود عمود بلفة، زي ما بدأنا البداية بتاعتنا بغرزة العمود بلفة مستمر. هشتغل 4 سطور بغرزة العمود بلفة بالشكل دوت. انا دلوقتي ده رقم 1 2 3 4 5 6 عفوا 7 8 9 10، وده رقم 11. وبعد كده بقى هبدأ اشتغل على كل السلاسل والأعمدة اللي قصادي فوق كل واحدة منهم عمود بلفة. يعني دي كده سلسلتين هشتغل فوقيهم 2 عمود بلفة، واحد، والسلسلة التانية كمان 2. العمود هشتغل فوقيه عمود بلفة، السلسلتين هشتغل فوقيهم 2 عمود بلفة، فوق كل سلسلة عمود زيها عمود بلفة فوقيها، ادي 1. والسلسلة التانية هنشتغل فوقيها عمود بلفة، هيقابلني عمود بلفة هشتغل فوقيه عمود بلفة، وهكذا. طبعا السطر بتاعي كله بشتغل بغرزة العمود بلفة، وكمان ال3 سطور اللي فوقيه علشان اختم ب4 سطور زي ما بدأت ب4 سطور. هكمل وهرجع لكم نعمل الاطار الاخير من المفرش مع بعض. رجعت لكم تاني، وبالشكل ده عملت ال4 سطور بتوعنا اللي هما معمولين بالعمود بلفة، فوق كل عمود بلفة عمود بلفة، وقفلت خلاص الاطار الاخير بالشكل دوت. في المرحلة دي المفروض ان احنا نعمل الاطار الاخير خالص بقى من المفرش بتاعنا.
اللي هو بغرزة المروحة، ومعاه غرزة البيكو اللي هي طبعا بتعلو غرزة المروحة. من نفس المكان اللي انا طبعا انا وقفت هنا شطبت هنا، ما قصتش الخيط خالص، لان انا لسه هشتغل لسه هكمل. يعني لو حابة تلفي وتشتغلي الناحية التانية كده، لو لفيتي شغلك تشتغلي كده مفيش مشكلة، لكن انا شايفة ان هو على طول الشغل جاي عدل ان انا اشتغل على جنب المفرش، فنشتغل زي ما هو الشغل واقف معانا. هرتفع سلسلة، وفي نفس المكان اللي انا واقفة فيه هشتغل غرزة حشو. انا بشتغل دلوقتي على جنب الاعمدة لو ناخد بالنا. بعد كده هلف الخيط على الابرة، مش هدخل في الفراغ ده تاني، خلاص هروح للفراغ اللي بعده. هدخل من تحت العمود كده وهعمل 3 عمود بلفة، ادي 1 2 3 عمود بلفة في نفس الفراغ. وبعد كده فوق اخر عمود انا اشتغلته هشتغل 3 سلسلة، 1 2 3، علشان اعمل غرزة البيكو. وغرزة البيكو بيبقى ارتفاعها 3 سلسلة او 5 سلسلة زي ما احنا حابين، بس انا حابة ان احنا نعملها 3 سلسلة بس عشان ما نكبرهاش قوي. بعد ما ارتفعت ال3 سلسلة هروح للحلقة اللي فوق العمود الاخير اللي انا اشتغلته، والحلقة اللي داخل العمود زي ما احنا شايفين اهي. ارجع تاني عشان تشوفوا، انا طلعت 3 سلاسل، بعد كده هدخل في الحلقة اللي فوق اخر عمود والحلقة اللي داخل العمود نفسه، وهشغل غرزة حشو. بينتج من كده بتدينا الدايرة اللي فوق غرزة المروحة. بعد كده في نفس المكان هلف الخيط على الابرة وهدخل تاني في نفس الفراغ اشتغل كمان 3 عمود بلفة، 1 2 3. وبعد ما خلصت هروح في الفراغ اللي بعده وهقفل بغرزة حشو. بينتج لنا في النهاية الشكل دوت. تاني هكرر من نفس المكان اللي انا قفلت فيه بغرزة الحشو، هلف الخيط واروح للفراغ اللي بعده. لو حاسه ان الفراغ اللي بعده هيكون قريب جدا هروح للفراغ اللي بعده، لكن انا شايفه ان هو يدوب كده مظبوط. هشتغل 3 عمود بلفة، 1 2 3، وفوقيهم غرزة بيكو. فوق اخر عمود هنعمل غرزة بيكو، 3 سلسلة، 1 2 3، وهروح للحلقة اللي فوق اخر عمود والحلقة اللي داخل العمود نفسه الاخير وهشغل غرزة حشو. هرجع تاني في نفس الفراغ اشتغل 3 عمود بلفة، 1 2 3، وبعد كده نروح للفراغ اللي بعده وهعمل غرزة حشو اقفل بيها زي ما احنا شايفين. بيكون ده الاطار بتاعي. اكرر واحدة كمان معاكم عشان تثبت معانا المعلومة. هروح مباشرة اشتغل في الفراغ اللي بعده 3 عمود بلفة، 1 2 3 عمود بلفة، وفوق تالت عمود هنعمل غرزة بيكو، 1 2 3 سلسلة. هروح اخد الحلقة اللي فوق اخر عمود والحلقة اللي داخل العمود وهعمل غرزة حشو. وتاني هرجع اعمل في نفس الفراغ 3 عمود بلفة، 1 2 3، وهروح للفراغ اللي بعده وهشغل غرزة حشو بالشكل ده. بكمل طبعا على طول المفرش بتاعي كله بالفستونات او بالغرزة المروحة اللي تعلوها طبعا او فوقيها غرزة البيكو. بكمل بالطريقة دي لغاية ما بوصل للطرف التاني اللي هو ده. الطرف التاني دوت هيكون الشغل فيه بنفس الطريقة، بس مختلف معانا ان المسافة بتاعة جنب العمود فيها 3 سلسلة، اما المسافة هنا فيعتبر سلسلة واحدة. فلما هنيجي نشتغل هجيب بس بداية الشغل عندي، هقفل بغرزة حشو في اول فراغ، وبعد كده هسيب فراغ وهروح للي بعده اشتغل ال6 عمود بلفة بتوعي ومعاهم غرزة البيكو، وبعد كده اسيب فراغ واروح اقفل في الفراغ اللي بعده بغرزة الحشو. يعني انا غرزتي بتكون على 6 اعمدة او 5 اعمدة، بقفل بحشو في الغرزة دي.
بعد كده بفوت واحد وادخل في الفراغ اللي هنا بعده على طول اشتغل ال6 عمود بلفة بغرزة البيكو بتاعتهم. بعد كده بفوت فراغ او 2 وبخرج اعمل حشو في الفراغ اللي بعده. وعشان ما تتلخبطوش خلوها فراغ واحد بس، يعني تقفلي بحشو هنا، ترجعي تفوتي واحدة ما تشتغليش فيها، تشتغلي في النص هنا ال6 عمود بلفة بتوعك وغرزة البيكو، تفوتي الفراغ اللي بعده ما تشتغليش فيه، تقفلي في غرزة الحشو بتاعتك في الفراغ اللي بعده. انا بس عايزة اضيف لكم لون خيط جديد علشان نطبقها احسن من الكلام. نعتبر ان احنا دلوقتي شغالين مستمرين، وده المكان اللي انا هشتغل منه الغرزة بتاعتي. احنا طبعا هنا نعتبر ان احنا قفلنا بغرزة حشو، هفوت الفراغ دوت مش هشتغل فيه، وهدخل في الفراغ اللي بعده هشتغل المروحة بتاعتي 3 عمود بلفة، 2 3، وبعدين غرزة البيكو فوقيهم، وارجع تاني في نفس الفراغ 3 عمود بلفة، 1 2 3. هفوت الفراغ ده مش هشتغل فيه وهروح للي بعده اشتغل غرزة حشو. ده اللي انا قصداه يا جماعة عشان بس ما لخبطكوش. وبكرر بعد كده بقى بفوت فراغ واروح، يعني انا دلوقتي اشتغلت حشو هنا، هفوت الفراغ ده واروح اشتغل في اللي بعده بقى ايه غرزة المروحة بتاعتي، وبعد كده افوت فراغ واشتغل الحشو بتاعي في الفراغ اللي بعده. بعد طبعا ما بيخلص المفرش بتاعي كله، انا بس ده عشان كبير عليكم نجيب الصغير احسن. بجيب الورد بتاعي اللي انا عاملاه بالشكل دوت، ولو هتعملي سنبلة عفوا، وكمان نعمل فرع شجر. بجيب طبعا الورد ده اللي هي متعددة الطبقات والسنبلة وفرع الشجر، هما موجودين عندي على القناة، لو حابين تشرفوني طبعا اتفرجوا عليها. وكمان انا عملتهم فيديوهات جديدة على قناتي الجديدة، اتمنى طبعا تشرفوني عليها. دي كانت فكرة النهاردة المفرش بتاعنا، وزي ما اتفقنا ان ممكن من الفكرة بتاعة المفرش نعمل منه اكتر من فكرة، سواء مفرش سرير او ستارة او اكياس للمخدات الصالون، او افكار كتير جدا. يعني زي ما انت حابه تطبقي بالغرزه الداخليه دي ممكن تطبقي بيها اي فكره. دي كانت فكره النهارده، اتمنى يا رب انها تنول اعجابكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وقناتي الجديده اسمها كروشيه مع رندا، اتمنى طبعا تشرفوني فيه.